بس بالنجف لفة دونر ولسان يم فلافل لبنان. وصلنا للنجف اليوم، فلافل لبنان أكثر من 60 فرع بكل العراق. اليوم نفلفلها. سكنونو الغالي، راح ذوقك حبة الفلافل هي. وراها بدأ يحضر لنا لفتهم الجديدة. هذا لسان بقري على طريقتنا الخاصة، يا سلام. لفة اللسان يجي وياها صوص الفطر، وراها يخلي اللسان الذايب فوق الصوص. وراها بدأ يحضر لنا الدونر، يعني الدونر يكون لحم مثروم ويا لحم شرائح. معليه. ودهينة أكثر من الشاورما، يعني عشاق اللية والدهن الدونر لعبتكم. وهلا اصول الدونر يا سكون الغالي، صوص الشبنت الشهي، امسح امسح، اللحم العراقي التازة. وندعكها، نخلي الخس شوية كبيس النعناع ويا الفلافل كلش طيب، ونمطرها بالطرطور. الشباب عندنا فريقين، ففلافل لبنان سوت لكم mix وجبة عمان، فلافل وشاورما دجاج. لا يا اخي تفتح النفس للاكل. باذنجانيه فلافل لبنان فرع النجف. لفة اللسان mix غريب بين صوص الفطور لسان الذايب، هذا يفيد الابطال، mix دونر والدجاج. ولا تنسون تمطرون. انا اعتذر من الجيم وكابتن الجيم وجيران الجيم، لان الدونر يمهم ما يتقاوم. هاي الدونر راح تنزل لكم بهاي الكمية ب6. صوص الشبنت حيل حبيتها وياها. جربوا الوجبات الجديدة من فلافل لبنان فرع النجف، ان شاء الله تعجبكم والف عافية. اليوم كنا بالنجف الاشرف، شارع الغدير فرات، يم فلافل لبنان.